اليوم لدينا الآلاف من الأقمار الصناعية التي تدور حول الأرض. من خلالها عرفنا شكل كوكبنا، قدرنا حجمه، وحسبنا محيطه. محيط كوكبنا الأزرق يمتد لأكثر من 40,000 كيلومترا من شرق الأرض حتى غربها. هذا الرقم والذي قضى الآلاف من العلماء والمهندسين عقودا من القرن المنصرم في تطوير التقنيات اللازمة لحسابه. اكتشفوا واحد في مصر قبلهم ب2000 سنة. القصة تبدأ في مدينة الإسكندرية قبل قرنين. رجل ليبي من أصل يوناني اسمه إيراتوستنيس سمع عن ظاهرة غريبة. وصله خبر أن في ظهر يوم واحد من السنة في مدينة أسوان، مدينة جنوب الإسكندرية، تختفي ظلال المباني، أو بالأصح الظلال تتراجع تحت كل شيء إلى أن تختفي، بمعنى أن الشمس تكون عمودية تماما فوق المدينة. هذه الظاهرة تحدث في 21 جون من كل سنة، المعروف بيوم الانقلاب الشمسي الصيفي. تعرفون شو يطلع الانقلاب الشمسي صح؟ ما تعرفون؟ والله انكم ناس ما عندكم حتى انا ما كنت اعرف شو يطلع الانقلاب الشمسي الا يوم قريت هالقصة. باختصار، يوم الانقلاب الصيفي هو اليوم الذي يصادف منتصف فصل الصيف. الشمس توصل اعلى نقطة في السماء، النهار يكون طويل وتقدر تقلي بيض على الارض. إيراتوستنيس بدأ يتساءل، اوكي اذا كان الظل يختفي في اسوان يوم 21، هل بيختفي في الاسكندرية؟ اذا كانت الارض مسطحة فالمفروض الظل يختفي في المدينتين، صح؟ الشمس عمودية هناك فطبيعي أن تكون عمودية هنا. أوكي أنا فاضي يوم 21، فخلنا نسوي تجربة. يوم 21 جون إيراتوستنيس ركز عصا في أرض الإسكندرية وبدأ يراقب. لاحظ أن العصا كان لها ظل، بالتحديد ظل يميل بزاوية 7 درجات تقريبا. ما يصير، قال لنفسه حج إيرا، العصا في أسوان ما بيكون لها ظل، ليش عندنا الظل في الإسكندرية؟ أي شخص ثاني كان بيوقفه هنا ويقول عصا عندها ظل ولا ما عندها، من ذي يهتم، خل عنك اللعب وقمح البقرة أبرك لك. لكن إيراتوستنيس ما كان مثل باقي الناس. صديقنا أبو عصا كان من فئة مزعجة اسمها العلماء. العلماء تعرفونهم، ناس ما قدمت شيء للمجتمع إلا الطب والإنترنت والطيارات ويوتيوب والمكيف وكل شيء يخلي حياتنا أسهل. مثل ما تشوفون ناس صايعة وما منها فايدة. إيراتوستنيس بدأ يفكر، زاوية الظل استحالة تختلف لو كانت الأرض مسطحة. التفسير الوحيد هو أن سطح الأرض منحني. استنتاجه كان في محله. لو كانت الأرض مسطحة فدام أشعة الشمس عمودية، الظلال في المدينتين بتكون نفس الطول. لكن بما أن الأرض كروية فأطوال الظلال بتكون مختلفة، لأن أشعة الشمس تضرب العصي من زوايا مختلفة. إيراتوستنيس استنتج، إذا الأرض كروية وطول الظل يختلف بمقدار 7 درجات بين المدينتين، لو رسمنا خط من أسوان لمركز الأرض وخط من الإسكندرية لمركز الأرض، فالزاوية بين الخطين بتكون 7 درجات أيضا. لو بس أعرف المسافة بين أسوان والإسكندرية، قال حبيبنا أبو إيرا، فأقدر أحسب محيط الأرض. لكن صديقنا أبو عصا ما كان يعرف المسافة. ما برد قلبه، دفع مبلغ لواحد مساكين وطلب منه أن يسافر بين المدينتين ويحسب المسافة بينهم، والرجال سواها. متر الأرض وقدر يطلع أن المسافة بين المدينتين تساوي 800 كيلومتر تقريبا. أوكي، الآن إيراتوستنيس عنده كل المعطيات، كيف ممكن يحسب محيط الأرض؟ المحيط لو ما كنت مركز في صف خامس هو المسافة حول الدائرة. بمعنى لو أخذت حبل ولفيته حول الأرض، طول الحبل يساوي طول المحيط. إيراتوستنيس يدري أن الدائرة فيها 360 درجة، والمدينتين يبعدون عن بعض مسافة 7 درجات تقريبا، ويدري أن المسافة اللي تغطيها 7 درجات تساوي 800 كيلومتر. نقدر ناخذ هالمعطيات ونحطهم في مسألة نسبة وتناسب بسيطة، بسط اللي هناك وحاصل ضرب الطرفين في الوسطين وبوم يطلع لنا محيط الأرض 40,000 كيلومتر. طبعا محيط الأرض الفعلي هو 40,075 كيلومتر، لكن نسامح هالخطأ البسيط بما أن كل الأدوات اللي كانت متوفرة لإيراتوستنيس قبل قرنين كانت بس عصاه وعقله.
وهذا قصة إيراتوستنيس. غرس عصاه في الأرض وما عجبه طول ظلها، واستنتج أن الأرض كروية وحسب محيطها. هالقصة المفروض تكون درس لنا كلنا، شلون شوي تجارب على شوي عقل تقدر تسوي الهوايل. ولا ايش رايك عدنان؟ لازم كلنا نتعلم ونفهم. البشرية تدري ان الأرض كروية قبل لا نطلع الفضاء وقبل لا يصير في شيء اسمه ناسا. ولا ايش رايك عدنان؟ ما عمر بنتطور ونعمر الأرض طالما كل ما مشينا كم خطوة للأمام يجون الناس حاطين صور أرانب في يوتيوب يناقشون موضوع 50 منه من 2000 سنة. ولا ايش رايك عدنان؟ زين عدنان، الله يعافيك لو تسوي سبسكرايب للقناة وتسوي شير ولايك للفيديو، ترى تسوي فينا خير والله. الوضع صاير صعب هاليومين.